كل ما يا وليدي يا وليدي، كسرت لي راسي، راح تنفس عليا، هذا راح يهرب من ملفي بعقلك. اسكت، ابلع ابلع. يا خو، عندك papier؟ بابا، عندك papier؟ هاك، بلع بلع، ده مرة نقول لك. بابا، قول لك نكون مقلق ناكل بزاف. مقلق، جاي الدنيا مقلق، ليه؟ واش يقلق حتى يرحم والديك؟ قلت لك شري لي ساندويتش كبده، ما حبيت تشري لي. يا ورانا جبنا خمس حبات ميلفاي نسقهواو بهم وليدي، كليتهم وحدك، ما عليش. بابا، راني حاب ناكل كبده، مانيش حاب ناكل ميلفاي. حتى انا تولى جبت ال mille-feuille، sinon واحد كيما انت على بالي بلي قادر ربي تاكل لي يدي و normal. هو لا، انت لحمك مر. ني مر، زعما ضقتني انت. ما ذقتكش، mais ماما قالت لي. واش قالت لك ماماك؟ قالت لي باللي باباك راسها مرة. هكذا قالت لك، ها؟ لا، غير هكذا قالت لي، انا هكذا سمعت. صح، معليش. مساء الخير. مسكين، واش راكي؟ ça va؟ لاباس العافية. يعيشك، يرحم والديك، bonne journée. ميرسي. ها يا بابا، زيدتك الحوتة بالصنارة، دوكا تشري لي دركا ساندويتش كبدة ب les frites. اي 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 يا اي. يا يا يا، واش بيك وليدي؟ راك تريبلي بلا بالون، واش صرا؟ واش زاد عليك؟ باينة يا اخي بابا، باينة. المرة اللي فاتت دوكا ما قلتلكش ميسيو مراد، وانت ما قلتلهاش اختيناها. لا غير هذه مليحه، هذه ماشي البروتوكول، نقولها اختي وتقول لي مسيو، واش بيك؟ ما على باليش بيه، انا ماما قالت لي. ماما راهي غير تقول لك، زيد ان شاء الله، واش قالت لك؟ قلت لي المرا اللي ما يقولهاش اختي يقول لي عليها، من بعد كي يوصل الدار نقول اللحم تاعو. ودي واش بيك، هبلت ولا ما عرفتهاش هذيك؟ إيه، كي جات خالتك. ما على باليش قاب الدنيا نايا. اسمع اسمع يا وليدي، يا اخي انا باباك، لا انت لازم تقولها ولا دير روحك ما شفتش خلاص. déjà راني زدت قلقت وخلاص لي ميفاي، غير زيد شريه. واش بيك مع القلق اليوم انت؟ على بالك باللي قلت لي نقرا في واحد l'article على طفل قدك كلا 33 حبه ميلفاي مات. شو هو من بعد؟ عارفه، ومن بعد يموت لي الزين تاعي، انا نقعد وحدي. ما تخممش كاع وما تقلقش كاع روحك بابا، 32 حبة ونحبس. شوف.